والله العظيم اختي لا كتستاهلي ديري معايا هاد الوصفه. عرفتي يا اختي غادي يوليو رجيلاتك تيشعلوا شعيل، غادي يبيضوا ويتنقاو، وغادي تحيد لك داك المشك، ديك الكحوليه، داك الشكاك، الجلد الميت، لاطراس تاع الصنداله. اليوم اختي غادي نتهلا فيك. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفه صحراويه 100%. تيديروها البنات الصحراويات رجيلاتهم غزالين بيضين، تيحمقوا يا البنات. والله ما نبخل عليكم، راكم عارفين يا البنات انا ساكنه في مدينه العيون ومصاحبه مع البنات الصحراويات. عرفتوا واش غنقول لكم؟ رجيلاتهم تيحمقوا هما دائما. المهم غادي نعطيكم السر ديالهم، دائما تيلبسوا التقشرات، راه ما كيحيدوش التقشرات من رجليهم الا بغاو يمشيو لشي مناسبه او لا كانوا خارجين. اما في الدار او لا غادي يتسخروا ديما خواتاتي لابسين التقشرات في رجيلاتهم. واليوم ان شاء الله غادي نعطيكم وصفه غزاله 100%. عرفتوا يا البنات المكونات ديالها ساهلين طبيعيين متوفرين في كل بيت. غير حيدي العكاز اختي ونوضي ديري لي هاد الوصفه. ما ديريها اختي حتى تسالي الشغالات ديالك، حتى تخرجي وتدخلي من الزنقه، حتى تكوني مساريه اختي وديري هاد الوصفه ورحمي لي الوالدين عليها. غير ما تبخلوش عليا خواتاتي باللايكات ديالكم، الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم ما تمنيتوا، والله يغلبكم على من عاداكم. كما شفتوا معايا الغزالات انا درت معلقه كبيره تاع الصابون البلدي، الصابون الاسود، وضفت عليها معلقه تاع شامبوان اللي متوفر عندك اختي في الدار. ماشي بالضروره ديري هذاك الشامبوان اللي درت انا، اي شامبوان عندك تديري للشعير ديالك او للشعير تاع ولدك او للشعير تاع بنتك. ديري اختي في هذه الوصفه هذه، وصفه اللي غتخلي لك رجيلاتك تيشعلوا شعيل، غادي تنقاو ويبيضوا. والله العظيم ما غادي نبخل عليكم البنات، دائما تنعطيكم الوصفات اللي في المستوى، وصفات ساهلين. حنا بنات الشعب وتنبغيو غير داكشي الرخيص، يعني لا غلا على مسكين، شي حاجه ساهله مهله هي اللي غادي ندير معكم اخواتاتي. كما شفتوا البنات انا ضفت معلقه تاع الصابون البلدي على معلقه تاع الشامبو وخلطتهم مزيان حتى صبحوا عندي على شكل كريمه. ودابا غادي نضيف عليهم هذا المكون اللي هو بيكربونات الصودا. بيكربونات الصودا البنات صراحه تتباع عند اصحاب المحلات تاع التنظيف، المواد تاع التنظيف، وكذلك تتباع حتى في لابارا فارماسي وحتى في لافارماسي. تتباع غير ب5 دراهم البنات، لا غلا على مسكين. والباكيه تدي لك واحد المده اللي هي طويله بزاف. وبيكربونات الصودا يا البنات راه تتبيض الرجيلات، تتخليهم بيضين تيشقشقوا. والبنات اللي ما عندهمش بيكربونات الصودا يقدروا يديروا غير خماره حمراء، ولكن بيكربونات الصودا البنات تعطي فعاليه في هذه الوصفه هذه. غادي نخلط هذه المكونات مزيان. شوفوا البنات راه تتفاعل ليا ديك بيكربونات الصودا مع داك الشامبو وداك الصابون البلدي، ودغيا يذوبوا تيوليو ليا على شكل كريمه. وحيدوا لي اخواتاتي دوك السبرديلات، لبسوا لي الصنيد لاطر الصيف هذا. عرفتي يا البنات فاش غديري هاد الوصفه، عرفتي رجيلاتك كي غادي يوليو تيحمقوا، تيوليو بيضين، تيشقشقوا. وكذلك غادي نعطيكم واحد الكريمه اللي تتخلي لك رجيلاتك ورديين. ودابا غادي نضيف خميره الخبز البنات راه تتبيض رجيلات، وما كايناش شي دار ما فيهاش الخميره تاع الخبز. ديروا الخميره حبيبات اولا الخميره المعجونه اللي عندكم اخواتاتي ديروها. المهم غادي نضيفوا تقريبا واحد المعلقه، وغادي نخلطوا هاد المكونات مزيان حتى تذوب ليا ديك الخميره. عرفتوا البنات الخميره راه تتبيض الرجلين، والله العظيم البنات لهاد الوصفه تتخلي الرجلين بيضين تيشقشقوا. جربوها ردوا عليا الخبر. انا غادي نسين التعاليق ديالكم بفارغ الصبر. غير يا خواتاتي الله يعطيكم الستر، الله يعطيكم ما تمنيتوا. ما تنساوش ديروا لي واحد اللايك، هبطي دابا اختي ديري لي واحد اللايك وكملي لا فيديو. اللايكات ديالكم البنات راه هما باش تشجعوني، ودائما تنعطيكم الوصفات اللي في المستوى. ودابا خواتاتي غادي نضيف معلقه تاع المايزينا، وقد ما بارطاجيتو هاد لا فيديو قد ما غادي يطلع ويستافد الجميع ان شاء الله يا ربي. كما تعرفوا خواتاتي المايزينا راه شي حاجه اللي تتبيض غنيه عن التعريف. مايزينا البنات اولا نشا الذره شي حاجه واعره في التبييض. غادي نضيفها وغادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى تصبحوا ليا منسجمين، يعني تتصبح عندي على شكل كريم هاد الوصفه هذه. كما شفتوا معايا الغزالات ديالي الوصفه سهله مهله، والمكونات ديالها بسيطه ومتوفره في كل بيت. غير حيدوا العكز ونوضوا جربوها معايا. هاد الوصفه اختي تقدري ديريها حتى الليل، تتبغي تنعسي اختي وديريها، ما تبخليش على راسك، ما تحضيش غير الشقه. شحال من اخت نشوفها حاضيه غير الشقه وتماره، تتصيبي الدار ديالها تتشعل شعيل، ولكن رجيلاتها حالتهم حاله.
مشقين حرشين تصبيهم كحلين. علاش اختي ما تديها في راسك وتهلاي ليا في حالتك؟ والصيف هذا والما موجود الحمد لله، والمكونات كلهم بساط ومتوفرين عندك في البيت ديالك. علاش اختي تتسالي الشغل ديالك؟ حنا بغيناك تكوني حادقه، علاش لا؟ ولكن حتى راسك تهلاي فيها اختي. ديري الوصفات، راه الا ما نفعوك ما غاديش يضروك، بالعكس غادي يرطبوا لك رجيلاتك، غادي يولوا بيضين، غادي يولوا مشقشقين، غادي تحيدي داك الجلد الميت، غادي تحيدي ديك الكحوليه، غادي تولي رجيلاتك عاجبينك، انت مريحه وكتشوفي في رجيلاتك. ومحال يا اختي لا خرجتي الزنقه، عرفتي راه تبداي غاديه ورجيلاتك تيبانوا بيضين ورضيين. عرفتوا مع هاد الكريمه اللي غادي نوريكم اخواتاتي، اش غادي نقول لكم، كريمه اللي هي واعره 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 تتخلي الرجيلات ورديين. وصفه سهله ماهله، مكونات ديالها متوفره في كل بيت. كما شفتوا معايا البنات، انا غادي نطلع على رجيلاتي، غادي نلبسهم مزيان مزيان بهاد الوصفه. غادي نديرها رجيلاتي من التحت من الفوق، يعني القدمان، يعني غادي نشبعهم مزيان بهاد الوصفه. وغادي نديرها حتى ليدياتي، علاش لا؟ عرفتوا البنات راه حتى اليدين حتى هما تيولوا رطبين، عرفتوا راه تترطب، تيولوا رجيلاتك رطبين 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 وبيضين بيضين بيضين، تيشقشقوا وورديين من التحت. غادي نعمرهم مزيان مزيان بديك الوصفه، وغادي ندير لهم واحد البلاستيك غذائي، وغادي نلبس القشرات ديالي. المهم البنات انا هاد الوصفه راه ما درتها حتى العشيه، حتى ساليت الشغل ديالي وصافي ما بقى عندي ما يدار، هي اللي درت هاد الوصفه وخليتها. تقدري اختي تباتي بها حتى في الليل، علاش لا؟ اولا تقدري ديرها ساعه ساعتين وتمشي اختي تشدي ليا الحجره تاع الرجيلات وحكي ليا رجيلاتك مزيان مزيان وغسليهم عادي بحال كما تنغسلوا رجيلاتنا، ونشفيهم وخذي ليا هاد الكريمه. عرفتي يا البنات كريمه واعره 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 واعره. عرفتوا شحال من اخت عطيتها ليها ورحمت ليا الوالدين عليها، تتخلي لك رجيلاتك ورديين. عرفتي فاش تبداي غاديه في الزنقه، والله العظيم البنات تيسولوكم على السر اللي دايرين لرجيلاتكم. عرفتي واحد اللون اش غادي نقول لكم، وردي وغزال غزال غزال غزال. رانا حاطاها لكم البنات في القناه، نبغيكم كاملين تدخلوا تشوفوها، الله يعطيكم الستر، وبارطاجيوها قد ما لقيتو الوصفه البنات. هاد الكريمه راه ما دايره فيها والو، دايره فيها غير الفازلين والنشا وهذاك الملون الاحمر وواحد الكريمه. هذا الشيء اللي دايره فيها البنات، وخلطتهم مزيان مزيان تسدي واحد المده اللي هي طويله، وديروها في واحد البواطه. ودائما فين ما حكيتي رجيلاتك اولا غسلتيهم مزيان مزيان اولا درتي لهم شي وصفه، شدي اختي هاد الكريمه ودهنيها ليا على رجيلاتك. عرفتوا كتيبقاو الرجيلات تيبقاو رطبين وورديين، والله العظيم البنات ودرتوها راه فين ما مشيتو يسولوكم. انتي غدا والناس يسولوا فيك اش دايره اختي رجيلاتك، مشيتي شي عراضه عرفتي رجيلاتك تيولوا تيحمقوا، عرفتي انت مريحه ورجيلاتك عاجبينك.